ريحه هذه فيه 190. شوفوا مع المعز رخيص وصافي ياك؟ مازال هو اللي خدام. ولا حتى هو غالي ياك؟ اش من هذيك المرة باش كان كيذبحهم دريس ماشي واعرين. ما كاينش ناكل. والله حتى واعر بالله ما تعرفش. كتطلق في واحد الناس. وهذاك اللي كان شارب بزاف وصافي. أما بحال هادو كيكونوا صغارين. كتكون فيهم. تيكونوا لا تيكون طلع هو فوق هاد القعدة هادي. هو يجمع هو يطلع الجبل. هذا 300. ولكن يستاهل تبارك الله راه مليح. شوف الهضرة هذا راه يخرج لك اكثر من الحول يا شريف. دابا هذا والله لقطة. شوف هذا لا هزيتيه من الارض خد واحد المرة واحد تحدانا. شوف راه شي تبارك شوف الله. اسمع واحد تحدانا صغار من هذا قال لنا لا قطعتوه من الارض بجوج بكم خذوه. والله ما قدينا عليه. ثقيل. ثقيل تحقرون. والله تبارك الله راه مليح. نجيب لك الهضرة راه هما شوف المعز راه ماشي بحال الحولي، المعز طويل طويل فهمتي. ايوا هذا هو السوق 300. هذوك اللي مضروب قال لك خليه في 60,000 ريال. واحد عنده فيه حبوبه وواحد مضروبة له عينه. بحال دابا هذاك يبغي يخليه بحال كاين شي 40,000 ريال وهذا واعر. هذاك اللي ماشي اللي غيضحي اللي غيذبح ماشي الضحية. هاد الناس هادو اللي كيبيعوا فيهم الصفاره كيقول لك راه فيه العيب وكذا طيح هادو راه كسابه. دابا هنا ما كاينش الناقة. لا مازال ما كاينش يدخلوا الشناقه. الشناقه حتى الاخر. الاخر تا هما تيدخلوا.